تخيل لو جيت ببساطة كده وقلتلك انك لو طبقت الطريقة دي هيجيلك كل اللي انت عايزه. طب ازاي؟ قانون الجذب الفكري. ايه هو القانون ده؟ وهل هو قانون ولا ظاهرة؟ ده اللي هنعرفه في حلقة النهاردة. معاكم بسنت إبراهيم ودي نوفيلا بي. كم مرة فكرت في حاجة أو تخيلتها وبتتفاجئ إنها بتحصل قدامك بالصدفة؟ اللي احنا بنسميه صدفة ده في ناس مسميه قانون وعلم موجود فعلا. قانون الجذب الفكري اعتمد عليه علماء كتير جدا في حياتهم ونسبوله الفضل في كل نجاحاتهم. ايه هو تعريفه؟ حسب الكتب اللي عرفته هو بينص على أن مجريات حياتنا اليومية بتتعلق كلها بأفكارنا الماضية، وإن مستقبلنا هو نتاج تفكيرنا الحالي. بمعنى إن اللي فكرت فيه زمان هو اللي حدد حياتك دلوقتي، واللي بتفكر فيه دلوقتي بيحدد مستقبلك. ولو كان تفكيرك إيجابي زمان فحياتك الحالية هي اللي كنت بتتمناها، ولو استمر تفكيرك إيجابي فتلقائيا كل الأحداث الإيجابية اللي بتتمناها هتحصل، والعكس صحيح. اللي بيؤمنوا بالقانون ده بيشبهوا الموضوع بالمغناطيس اللي بيجذب لحياتنا كل اللي بنفكر فيه في عقلنا الباطن. مثال، لو واحد مثلا فكر انه هيبقى عنده شركة خاصة وكان تفكيره دايما ايجابي، فبكل بساطة هيلاقي الحياة بتسهله انه يفتح الشركة دي حتى لو متحركش من مكانه. ده في اعتقاد اللي بيؤمنوا بالقانون. قانون الجذب بالرغم من انه اتشهر قوي في الفترة الاخيرة الا انه مش وليد العصر، ده بيرجع تقريبا لايام الفراعنة او اليونانيين القدماء. هو كان معروف وقتها بس مش باسمه الحالي، وكان معروف ان ارسطو وسقراط بيؤمنوا بالقانون. بداية القانون كانت في اوائل القرن ال19 على يد فينيس كوينبي اللي سماه حركة الفكر الجديد. فينيس كان عنده مرض السل، وفي الوقت ده ما كانش فيه اي علاج، ولكن في يوم قرر فينيس انه يركب الخيل وصفى ذهنه تماما وركز بس على فكرة انه ما عندوش حاجة وانه في طريقه انه يبقى كويس. ولاحظ فينيس ان الإثارة اللي خدها من ركوب الخيل مع تفكيره انه مش بيعاني من اي حاجة ساعدوه في ان اعراض المرض تقل عنده لحد ما اختفت تماما. ومن بعدها بدأ فينيس في تدريب الفكر الجديد. سنة 1877 ابتدى اسم قانون الجذب انه يتعرف على يد هيلينا بلافاتسكي في كتاب ايسيس انفيلد، ووضحت فيه ابرز نقطة في القانون، واللي هي ان افكارنا بتحدد حاضرنا ومستقبلنا. ومع بداية القرن ال20 بدأ مصطلح قانون الجذب في الانتشار، وفي القرن ال21 بدأت كتب كتير جدا انها تسلط الضوء على الموضوع ده، وبقوا اتباع القانون ده بالملايين حول العالم من مشاهير وفنانين واعلاميين، ومن اشهرهم هي اوبرا وينفري ومقولتها المعروفة: ومن يحلم بشيء حتما سيجده، ولكن لابد من درجة إصرار كبيرة حتى تحقق ما تمنيته. ابتكر أعلى وأروع رؤية ممكنة لحياتك لأنك ستصبح ما تؤمن به. وبرضو من أبرز الفنانين اللي مؤمنين بالقانون هو جيم كيري، ستيف هارفي، وويل سميث، وغيرهم كتير في مجالات مختلفة. لكن مش أي حد في أي وقت يقدر يطبق القانون. في خطوات محددة ذكرها الباحثين المؤمنين بالقانون لازم تتنفذ، وكمان متطلبات أساسية لازم تكون موجودة عشان نضمن نجاح العملية. حسب ما قالوا الباحثين إن لازم تستخدم قوة العقل وتتخيل المطلوب، ويبقى عندك يقين داخلي وتصدق من قلبك إنك تقدر تحقق الهدف ده، والتدريب كل يوم على استخدام قانون الجذب. بالنسبة بقى للخطوات، أول حاجة تريح عقلك لمدة من 5 ل10 دقايق يوميا عشان تزود نشاط المخ. تاني حاجة تبقى متأكد من اللي انت عاوزه، لأنك هتبعت طلبك للكون من خلال ذبذبات مختلفة، لأن بحسب القانون كل طلب أو تفكير ليه ذبذبة معينة بيلقطها الكون عشان يلبي طلب صاحبها. تالت حاجة اطلب اللي انت عاوزه من الكون، والأفضل انك تتخيل اللي انت عاوزه تبعته زي رسالة مصورة للكون. زي مثلا لو كنت عايز فلوس كتير، حط تصور في عقلك انك في مكان وحواليك الفلوس، وابعت الصورة اللي تخيلتها للكون. رابع حاجة اكتب أمنيتك على ورقة وقولها لنفسك كل يوم، واعمل حوار مع نفسك بالأمنية دي
عشان تفكر عقلك والكون بالأمنية. خامس حاجة، اتصرف بالطريقة اللي هتتصرف بيها لو الأمنية دي اتحققت. فمثلا لو أمنيتك إنك تكون مشهور، اتصرف على الأساس ده. سادس حاجة، تظهر الشكر دايما للكون، يعني ممكن تكتب الشكر ده على ورقة وتقوله كل يوم. سابع حاجة، تكون واثق في الكون حتى لو مدة تحقيق الأمنية طالت، وما تيأسش وما تركزش ازاي الكون هيحقق الأمنية دي. آخر خطوة وهي إنك تستقبل طلبك من الكون. وبالرغم من إن الخطوات دي غريبة جدا بالنسبة لنا، بس فعليا في ملايين في العالم بينفذوها. طيب ايه رأي العلم في الموضوع ده؟ نفى العلم ربطه بأي ظاهرة غريبة زي قانون الجذب الفكري، ورفضوا أصلا إنه يطلق عليه مصطلح قانون، لأن القانون بيطلق على أي شيء غير قابل للتغيير، لكن قانون الجذب بيعتمد على الأشخاص وأفكارهم واتصالها بالكون، وكل الحاجات دي متغيرة. ومن ناحية تانية، بعض العلماء اللي بيرفضوا القانون ده وضحوا فكرة إن لو زي تابعين القانون ما بيقولوا إن العلاقة بين أفكارنا والكون عاملة زي المغناطيس، بتجذب من الكون اللي بيتشابه مع اللي بنفكر فيه. طب إزاي؟ إذا كان أقطاب المغناطيس بتجذب المختلف معاها، وإن الشحنة السالبة بتجذب الشحنة الموجبة، والشحنات المتشابهة بتتنافر، يبقى من البداية القانون ده قايم على أساس غلط. ومن ضمن الانتقادات اللي وجهت للقانون إنه بيدعو للتكاسل وعدم السعي. لو كان ده رأي العلم، فإيه رأي الدين؟ بالنسبة للديانة المسيحية واليهودية مفيش وجود لذكر القانون ده خالص. أما بالنسبة للديانة الإسلامية فالقانون بمفهوم المطلق مرفوض، لأن القانون بينص على إمكانية تحديد القدر وإننا نقدر نغير الأقدار، وده طبعا بيرفضه الدين الإسلامي رفضا قاطعا. لكن من ناحية تانية الإسلام دايما بيدعو للتفاؤل وحسن الظن بالله، ففي حديث بيقول: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما يشاء. وكان الرسول عليه الصلاة والسلام بيحب الفأل الحسن وبيكره التشاؤم. وفي مقولة دايما بنقولها: تفاءلوا بالخير تجدوه. وبكده تكون خلصت حلقتنا النهاردة. أتمنى إنها تكون فادتكم، ولو فعلا عجبتكم ياريت تدعمونا بلايك وسبسكرايب للقناة، واشوفكم في حلقة جديدة.